سلام بيبيشات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا كامل هانيين، تكونوا كامل en bonne santé. معكم سلمى. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo sur la chaîne، راح نبارطاجي فيها معكم مع ميراتي كيما راكم تشوفوا la journée تاعي كيفاش جوزتها. الا يعجبوكم هاد genre تاع les vidéos اقعدوا معايا حتى la fin تاع la vidéo. وحبيت نقول لكم حبوباتي، الى اول خطره تشوفوا القناة تاعي ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وحبيت نقول لكم ثاني ما تنسوش تخليوا لي commentaire بلي كنتم جديد عندي في القناه، وان شاء الله نولوا صديقات وفيات وعلاش لا لا. donc لهنا كيما راكم تشوفوا قبل ما ننسى، وحبوباتي عميراتي حنوناتي اللي دائما يخليوا لي les commentaires شابين تحت كل vidéo، vraiment ça me fait un grand plaisir. ربي يخليكم ليا ان شاء الله، vous êtes des amours، نموت عليكم، ربي يخليكم ليا. حبيت نقول لكم بلي اليوم صبحت عليكم بهاد سنيوه تاع قهوة حليب، واش نقول لكم، بت نحلم بها vraiment، بت نحلم فيها، تشهيتها vraiment. وعلاش؟ قولوا لي وعلاش؟ parce que في الليل كنت نشوف واحد la vidéo تاع وحده هي تركيه دارت بسبوسه، دارت بسبوسه تاع الاتراك، donc تشهيتها. واش نقول لكم يا البنات، الريو قعدوا يسيلوا لي، قلت لازم كي نوض الصباح من النوم نطيب هذيك البسبوسه العزيزة. donc واش درت؟ نوض كيما قلت لكم من النوم، غسلت et tout، ومن بعد جيت ندير البسبوسه تاعي نخليها طيب، ومن بعد نروح ندير حاجة واحدة اخرى. donc كيما راكم تشوفوا وجدت المقادير باش نوري لكم la recette الا حبيتو تسيوها. donc درتها à ma façon، donc نتوما تقدروا تبدلوا فيها كيما تحبوا. الحاجة الاولى اللي خدمتها هي ال sirop. donc انا درت كاس تاع سكر مع زوج كيسان تاع ماء، خليتهم واحد 20 minutes في نار متوسطه، ومن بعد نطفي عليهم ونخليوهم يبردوا. لازم يبردوا يا البنات باش نشربوا بهم البسبوسه غير تخرج من ال four. لهنا كيما راكم تشوفوا درتها طيب ليا البنات وحطيتها تبرد لي باش كيما قلت لكم نسقيو بها البسبوسه. واش نسحقوا يا البنات؟ نسحقوا un récipient، نسحقوا 4 حبات تاع ولاد الدجاج ولا تاع البيض. انا البيض كانوا عندي حبيبات صغار، الا كانوا عندكم حبيبات كبار ديروا 3 برك. نسحقوا sucre glace كاس تاع الزيت، la vanille، la levure chimique وسميد. البيض الحاجة الاولى اللي نبداو نفقسوا فيها هي البيض. نفقسوا البيض يا البنات كيما نقول لكم دائما ديروه في كاس واحد اخر ولا قبل ما تحطوه في le récipient تاعكم، هكا باش ما الا جاتكم بيضة فاسدة ولا مش حتفسد لكم كامل le mélange تاعكم. كيما راكم تشوفوا لهنا حبيباتي درت البيضات توعيهم لي قلت لكم الا عندكم بيضات كبار ديروا غير 3، ما ديروش 4. انا كانوا عندي بيضات vraiment صغار donc درت 4. ومن بعد نجيب passoire وندوز فيه ال sucre glace تاعي، كاس تاع sucre glace. حنايا d'habitude نديروها ب sucre cristallisé ولا سكر عادي. انا هذيك التركية شفتها دارتها ب sucre glace، donc قلت نديرها كيما دارتها هي ونشوف كيفاش تعطيني النتيجة. vraiment كانت نتيجة بزاف هايلة، donc جات خفيفة واش نقول لكم. donc لهنا زدت الكاس تاع الزيت تاعي هاوليك، ومن بعد ندير la levure chimique. انا البنات d'habitude ندير sachet واحد تاع la levure chimique، mais comme هذه تاع ربحه ما عجبتنيش، جاتني ما طلعليش بزاف بزاف الحلوة، درت sachet ونص. درت la vanille كيما راكم تشوفوا، ومن بعد واش زدت لهم يا البنات؟ زدت لهم سميد. انا البنات البسبوسه تاعي نحبها بسميد الرطب، ما نحبش بسبوسه تكون بسميد المتوسط ولا بالخشين، نحبها تجي بسميد الرطب، تعجبني تجيني خفيفة خير. donc درت قيس زوج كيسان تاع سميد، وانتوما وسميد تاعكم، كاين سميد يشرب كاين سميد ما يشربش، كل وحده وكيفاش. انا درت زوج كيسان معمرين ملح تاع السميد، وهاوليك القوام تاع البسبوسه كيفاش لازم يكون. ومن بعد bien sûr اكيد ما كاش بسبوسه بلا le zeste تاع citron وبلا le zeste تاع تشينا. انا هاد الخطرة درتها ب le zeste تاع citron، كان عندي déjà zeste تاع citron خبيته في الشتا، وكان عندي zeste تاع citron ال vert اللي راهو دوكا، درت منهم في زوج. ومن بعد جبت un plateau، انا عندي غير هذا ال plateau allant au four يا البنات، مانيش في داري، على بالكم بلي كاني في دار ماني، donc genre فهمتوني نسلك راسي برك. درتها في هاد le plat. نتوما الا عندكم سنيوه normale تاع الومنيوم ولا طيبوا في سنيوه c'est mieux. هاي ليك حطيتها في البلاطو، خبطته شوية ودخلته باش يطيب لي. هاي ليك كي طابت لي حمرتها très très bien كيما راكم تشوفوا. ومن بعد واش ندير؟ le sirop تاعنا يكون برد. فهمتوني البنات؟ لازم حاجة تكون باردة، soit ال sirop يكون سخون والبسبوسه باردة، soit البسبوسه سخونة وال sirop يكون بارد، و de préférence تخليو البسبوسه سخونة وال sirop يكون بارد. شربتها bien، كل واحد وكيفاش يحب يشرب يا البنات. انا نحب البسبوسه متشخشخه، كل حاجة نحبها متشخشخه، لازم vraiment نديرها متشخشخه مليح بال sirop، sinon ما تعجبنيش. ومن بعد شربت القهوة تاعي كيما شفتوني bien sûr، ومن بعد كمل درت صوالح واحد اخرين في الدار حبيباتي، بصح ما فيلميت لكمش، الله غالب ما رانيش في داري. donc كي نروح لداري نولي ندير لكم des routines كيما تحبوا، على بالي بليكم حابين ندير لكم des routines كاملين، mais دوكا سعفوني، ما قعدليش بزاف ونروح، donc سعفوني يا البنات، ومن بعد نعاود ندير لكم des routines كيما يحب خاطركم. لهنا العشاء حبيباتي، راجلي تشهى المحاجب، donc جيت باش نديرهم وما قلت لكمش exact كيفاش درتهم، parce que حنخلي لكم la vidéo اللي درت لكم فيها la recette تاع اسهل محاجب في العالم، ويجوا واش نقول لكم بزاف بزاف بنان، في صندوق الوصف ولا في تعليق مثبت اللي حبت تروح تشوف la vidéo. كنت جديدة ثم في اليوتيوب، كنت غير ما بديت يوتيوب ودرتها لكم، ما تضحكوش عليا كي تدخلوا تشوفوا la vidéo، كنت مازال ما نعرفش نصور مليح et tout. ان شاء الله تعجبكم، روحوا شوفوها وديروا لي des j'aime عليها، راح تشوفوا الوصفة بالتفصيل الممل تاع المحاجب كما قلت لكم، ساهلين ماهلين، وتقدر اي وحده même تكون مبتدئة تقدر تروح ديرهم. الا هنا قسمت لكم العجينة تاعي كويرات صغيورين، je sais pas ولا امي بانوا لكم بليك صغيورين بزاف، parce que حبيت ندير محيجبات، ماشي محجوبة محجوبة، محيجبه غير صغيرة مربعه غير صغيرة. قلت لكم هام لي قسمتهم parce que كانت عندي quantité صغيرة بزاف تاع السميد، donc قسمتهم كيما راكم تشوفوا هكا صغيورين، دهنتهم بالزيت باش ما يديروليش هذيك القشرة الفوقانيه، وغطيتهم بال papier film، ومن بعد درت فوقهم هاد ال torchon باش نخليهم يريحوا لي. كيما على بالكم قد ما يقعدوا يريحوا قد ما حتعطيكم الطوع، العجينة تاعكم تعطيكم الطوع. كيما راكم تشوفوا معايا هاي ليك تشكتشوكه تاعي واجدة. ولا هنا عميراتي جيت نهضر لكم على هاد les couvercles تاع جايين en plastique، شوفوا شحال شابين وبزاف بزاف pratiques. شوفوا كيفاش يغطوا لكم كلش، فيهم 5، يعني 5 pièces، شريتهم 45,000 مرويبه. شوفوا يغطيو لكم من الكاس حتى الكسرونه الكبيرة كامل ولا المقله الكبيرة كامل اللي ما يكونش عندها غطا تاعها. بزاف pratiques البنات، انا بزاف عجبوني. وشنو لازم العفسة تاعكم تكون vraiment ناشفة هكا باش يلصقوا، sinon ماشي حيلصقوا. قلت لكم بزاف بزاف هايلين، يديروا 45,000، وكاين اللي يبيعوهم حتى 50,000 ولا 55,000. الا لقيتوهم غير شريوهم يا البنات، ولا غير كي الحسنة بزاف هايلين. لهنا صورت لكم شوية كي كنت نحل في المحيجبات تاوعي. donc voilà كنت déjà نطيب في 4 ولا 3 normalement، قدامي في la cuisinière نطيب بالعقل ونحل في les autres. كيما قلت لكم حبوباتي، العجينة وتفاصيل تاع المحاجب بالتفصيل من الالف الى الياء حنخليوهم لكم في الرابط اللي حنخليه لكم في صندوق الوصف ولا في تعليق مثبت، وين حبيتوا تروحوا تشوفوهم شوفوهم. قلت لكم كنت جديدة في اليوتيوب تما، donc اللي يشوف يقول لي دوكا راكي professionnelle واقيلا، وانا la chaîne تاعي فيها غير شوية les abonnés برك. Bref normal والله يا البنات، غير كي راكم عندي 500 ولا 600 وحده تشوفني دائما، وكاين بزاف اللي يخليو لي les j'aime و les commentaires الشابين اللي كيما هما، ça me fait un grand plaisir. والله ماني نحوس على le nombre d'abonnés تاعي. بالمناسبة حبيت نريبوندي لوحده، كانت سقساتني في la vidéo précédente، قالت لي سلمى تعيشي قولي لي شحال عندك les abonnés parce que راني درت لك pub. Merci beaucoup ma chérie، حبيت نقول لك ربي يخليك ليا، دارت لي pub بلا ما ندوموندي منها، ان شاء الله ربي يجازيها كل خير. حبوبتي حبيت نقول لك بلي عندي 3 K، عندي 3000 abonnés، 3000 et quelques، 3000 abonnés وشوية. القناة تاعي راهي تطلع بالعقل بالعقل، donc مانيش مزروبه انا، المهم عندي تطلع بناس كيما نتوما، ناس vraiment من ذهب. كي نقول لكم ناس من ذهب يعني صح راني نقصد شاني نقول، ربي يخليكم ليا حبوباتي. لهنا كيما راكم تشوفوا هام ليك المحجبات تاوعي واجدين، j'espère يعجبوكم واللي شهيتها تسمح لي. وكما قلت لكم نخلي لكم الرابط هذاك، روحوا شوفوا المحاجب الساهلين ماهلين ينداروا في وقفه في هذيك la vidéo ورجعوا لي بالاخبر. حبيباتي شهيتكم في الجنه، ان شاء الله يا ربي حقكم تصيبوه في الجنه. اللي تشهات تروح ديرهم كيما درتهم انا وتفرح العائلات تاعها الكريمه. لهنا حبيباتي حبيت نقول لكم بلي لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا. ما تنسوش الا عجبتكم ديروا لي j'aime وخليوا لي commentaire شباب كيما نتوما، وما تنسوش تبارطاجيوها مع حباباتكم والناس الغاليين على قلوبكم. ولا اول خطره تشوفوا la chaîne ما تنسوش تابونيو عندي وتخليوا لي j'aime و commentaire بلي كنتو جدد عندي في القناه، وان شاء الله ربي يجازيكم على حساب قلوبكم. تهلاو بزاف بزاف في رواحتكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.